السلام عليكم، معكم وليد من قناة DZ Gamer. راني في شحال ما درتش les vidéos، قريب زعما 6 mois هكا. راني وليت دركا نقول زعما قلبتها Android. اليوم عندنا gameplay GTA San Andreas. نبدو دركا. هو زعما jeu شباب، مكاش لي ما يعرفهاش، كاع لاعبينه في PC، mais زعما في ال Android حاجة زعما حاجة كاع واحدة اخرى. و كيما ال PC نيشان زعما في اللعب تاعه، في التحرك تاعه، في المدينة، في الوطا، في كل شيء، la police، كل شيء كيف زعما نيشان. هناني في mission، راني هارب على بالك. المهم نديرو شوية مشاكل. اوه راح عنده طاكسي، طاكسي روح روح. هرب بس من بيته، هرب مني. وين اروح؟ انزل. He knew I didn't know how to drive a combine. رانا دينا طاكسي دركا. What is this Ballers and Grove Street ايوا نروحو. all about? You boys should get along. نروحو عند حسين زعما. Girl each, or a horse or something, and start doing something more creative, like mindlessly procreate. هيا نروحو. انا دخلنا عند كوافير وهذاك نسيت يداهم دركا. ماش عندي دراهم. ردوا لها شعر ازرق، نبغو couleur زرقاء. هي مصحتك خويا، راك ماشي لا artiste. طاحت كرة كي داير. Another super satisfied customer. هيا نروحو دركا. وين نصوتو شوية منا، نصوتو أروح تاع زعما تاع أروح أورا يطيح منا. هربت، أروح ما بيت هرب مني. You're just a bitch. عندكش دراهم؟ عندك شوية دراهم. Give me that. Give me that. No! أوه انزلي انزلي انزلي. Get off that bike. المهم، زعما راني وليت la chaîne ونتمنى زعما نلقى الناس تعاوني. كيما هضرت مع ميدو Gaming، راني درت لك عاد درت لك dédicace. الفيديو تاعي dédicace ميدو Gaming. تاني كاين هاي جوست، هادو زعما نسقسيهم، زعما كل ما نبغي نخدم فيديو ولا نبغي ندير كاش حاجة نهضر معاهم. تاني هادو عندهم des chaînes وديروا لهم تاني هما abonner. المهم نتمنى تعاونوني، زعما مانيش هاد الخطرة كي راني وليت la chaîne مانيش باغي نحبس كيما من قبل، زعما 6 mois بزاف. راه طاير على بالي، ها طاير بشعر ازرق Super Saiyan God. هاي تنقيزة هذه لا هو jeu مليح، شي شوية زعما اللي غلطتكم موالفة، زعما تنغبن في les missions شوية يبانو يجوك واعرين، زعما في التحكم شوية تنغبن. مكاش اللي ما يعرفش تاني سوندرياس، زعما jeu غني عن تعريف. انا ندورو في les environs. Voilà، لحقنا la fin تاع هاد la vidéo. ما عليا نقول لكم غير تابوني في ma chaîne YouTube، voilà les chaînes ميدو Gaming، DZ Game Station. ما تنساوش ديروا j'aime في هاد la vidéo. Peace.